وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا لكم من بعد من جد من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا سعة واحدة فإذا خامدون هي حسرة على العباد ما يأتي من رسول الله كانوا به يستهزئون ألم يروا ما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جمعوا الذين محضرون وآيات لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا من حبا ثم يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من العيون ليأكل من يتمنى وما عمل يده أيضا فلا يشعرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم وما لا يعلمون ويأتي لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لا ذلك تقدر العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النار ربهم في فلك يسبحون وآيات لهم أن حملنا ذرة في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثل ما يركبون إن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقضون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين إذا كلهم اتقوا ما بين أيديهم وما خلفهم لعلهم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا على موردين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقهم الله قال الذين كفروا الذين آمنوا نطيعهم ولا يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا سعة واحدة وتأخذهم من خصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ولنا من بعدنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا سعة واحدة فإذا جميع الذين محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغلهم فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة لهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون وما نعمرهم ننكسه في خلقه فلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إنه إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لا يملكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع وما يشاءون فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جنود محضرون فلا يحزنك قل من نعلم ما يسرون وما يعلن ولم يرد الانسان انا خلقنا من نطفه في ذوق حسن مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام ويرى من كل يحيي الذي انشاها ولمر بكل خلق عليم الذي جعل كل الشجر الاخضر نارا في ذات منه يدخلون اوليس الذي خلق السماوات والارض بقادر على ان يخلق مثل بلى وهو الخلاق العليم انما امره اذا اراد شيئا يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات وما بينهما رب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملئ الأعلى ويدخلون من كل جانب يحوره لهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أو ما أشد خلقنا ممن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل أجبت ويسخرون إذا ذكروا لا يذكرون إذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين فإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون الأول قلنا موت لكم فإنما هي سجرة واحدة في ذهم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون واحشروا الذين ظلموا أزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوا إلى صراط الجحيم وقفوا إنهم مسؤول ما لكم لا تنصرون بل هم اليوم مستسلمون وقال بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تقتلوننا إلا من قالوا ولم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغوينا منا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشركون كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله استكبروا ويقولون إن لتارك آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائقوا العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزقهم معلوم فواكه هم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غلو ولا هم لا ينزفون عندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال
قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين إذا منا كنا ضربا منا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن ميتين إلا موتة الأولى وما نحن معذبين إن هذا لهو الفوز العظيم من مثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلنا فتنة للظالم إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس شاة فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إنهم يرجعون إلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا في منذر فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجينا واهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريتهم الباقين وتركنا عليه في الاخره سلام على نوح في العالمين انا كذلك نجزي المحسنين انه من عباد المؤمنين ثم اغرقنا الاخرين. وان من شيعته لابراهيم اذ جاء ربه بقلب سليم قال لابيه وقوم ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله ترون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال اني سقيم فتولى عنه ابن فراغ الى آلهة فقال لا تكونوا ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فاقبلوا اليه يزفون قال اتعبدون ما تنحتون والله خلقكم ما تعملون قالوا ابن له بنيانا فألقوا في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين ربي هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام إني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلموا وتلوا للجبل نادينا يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إن كذلك نجزي المحسنين إن هذا هو البلاء المبين وفديناه بجنات وذرنا عليه والسلام على إبراهيم إن كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرنا بإسحاق من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذرية المحسن وظالم لنفسه مبين. ولقد مننا على موسى وهارون نجيناهم وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا الغالبين وهدينا والكتاب المستبين وهدينا وصراط المستقيم وذرنا عليهما في الاخره سلام على موسى وهارون انا كذلك نجزي المحسنين انهما من عباد المؤمنين ان الياس لمن المرسلين اذ قال لقومه لا تتقون تدعون بعد وتذرون احسن الخالقين الله ربكم ورب ابائكم الاولين فكذبوا فانهم لا محضر الا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الاخره سلام على الياسين انا كذلك نجزي المحسنين انه من عباد المؤمنين وان لوطا لمن المرسلين نجينا واهله اجمعين الا جزءا في الغبره ثم دمر الاخر ان كنا تمرون عليهم مصبحين بالليل فلا تعقلون. وان يونس لمن المرسلين اذ ابق الى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا انه كان من المسبحين للبث في بدنه الى يوم بعضهم فنبذناه بالهراء وسقيم وانبتنا عليه شجره من يقطن وارسلنا الى 100 الف او يزيدون فامنوا فمتعنا الههم فاستفتم لربك البنات ولهم البنون ام خلقنا الملائكه اناثا وهم شاهدون الا ان من اثم لا يكون ولد الله انهم له كاتب اصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون فلا تذكرون ام لكم سلطان مبين فاتوا بكتابكم ان كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة انهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون الا عباد الله المخلصين فانكم ما تعبدون ما انتم عليه بفاتر الا من هو من صال الجحيم وما منا الا له مقام معلوم وانا لنحن الصافون وانا لنحن المسبحون وان كانوا ليقولون لو ان عندنا ذكرا من الاول لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون لقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين انهم لهم المنصورون وان جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وابصرهم فسوف يبصرون افبعذابنا يستعجلون في ذا نزل بساعة فساء صباح المنذرين وتول عنهم حتى حين وابصروا فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كما أهلكنا من قبل فنادوا ولا تحين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال كفر هذا سحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وطلب الملأ منهم أن يمشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أو أنزل عليه ذكر من بيننا بل هم في شك من ذكر بل لما يذوقوا عذاب أم يعدم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جنود ما هنالك محزون من الأحزاب كذبت قبلهم وعاد وفرعون وذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا اجعلنا قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحون بالعشي والإشراق والطير عن شر كل له أواب وشددنا بالقوات بالحكمة وفصل الخطاب ولا
كان أبو القاسم يتصور المحراب يدخلوا على هذا وفز منه قال لا تخف خصمان بغاضنا على بعض فاحكم بيننا بالعدل ولا تشتدوا إلى سواء الصراط فإن هذا أخي له تسود سنة نجد ولينا نجد واحد فقال في لوازن بالخطاب قال لقد ظلم بشار نعجل لا نعجل إن كثير من الخلطاء إلى بعضنا بعض إلا الذين من الصالحات وقليل ما هم وظن داود أن ربنا وفسق ربه وخر راكعا وأناب فغفرنا له ذلك وإن له عندنا رسول وحسن مآب يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله فإن الذين يضلون عن سبيل الله لما ذنب مما نسوا الحساب وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا للذين كفروا من النار أم نجعل الذين من صلاتك كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتاب أنزلنا إليك مبارك وليدبروا آياته وليذكروا الألباب وأبنى لداود سليمان من العبد إنه أواب إذ ورد عليه بالعشي صافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير من ذكر ربي حتى توارى بالحجاب ردوها علي فتفق مسا بسوء والأعناق ولقد فتنا سليمان أرضنا على كرسيه جسدا ثم أناب قال ربي اغفر له وابني ملكا لا ينبغي لأحد من بعد إنك أنت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بهم الرخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين بالأسماء هذا عطاؤنا فضلنا نفسي بغير حساب وإن له عندنا لزلفى حسن مآب واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان برزقه وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله مثلهم معهم رحمة منا وذكر للألباب وخذ بيدك ضغطا فاضرب به ولا تفتنا وجدناه صابرا نعم العبد انه اواب واذكر عبادنا ابراهيم واسحاق ويعقوب الذي ولصالنا خلصا فخلصنا ذكر الدار وانه عندنا لمن المستبين الخير واذكر اسماعيل والياس وقد كل من الخير هذا ذكر ان المتخر الاسماء جنات عدن وفتحت لهم الابواب متكئين فيها يدعون فيها بفواكه كثيره وشراب وعندهم قاصرة الطرف اتراب هذا ما تظن اليوم الحساب ان هذا لرزقنا ما له من نفاد هذا وان للطاغين لشر مآب جهنم يصلونها فبئس القرار هذا فليذوقه حميم وغسى واخر من شكل ازواج هذا فجر مقتحم معكم لا مرحبا بهم انهم صالوا النار قالوا بلى أنتم لا مرحبا بكم لا مرحبا بكم إن أنتم قدمتم لنا في بئس القرار قالوا ربنا من قدم لنا هذا مسجده عذابا ضيفا في النار وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعد من الأشرار اتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار فإن ذلك الحق متخاصم أهل النار قل إنما نمود وما من إله إلا الله الواحد القهار رب السماوات وما بينهما العزيز الغفار قل هو نبأ عظيم وأنتم عنه موردون ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشر من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي استكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج بنا فإنك رجل من عليك لعنتي إلى يوم الدين قال ربي فانظر إلى ما قال من كل المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منكم ممن تبعدون أجمعين قل ما أسر وما أجر وما أنا المتكلفين إن هو إلا ذكر للعالمين ولا تعلمون نبأه بعد حين تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبدوا الله مخلصا له الدين لا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار لو أراد الله يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه والله الواحد القهار خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كله يجري لأجل مسمى له العزيز الغفار خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم وخلق من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربنا لا إله إلا هو فأنى تشركون إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباد الكفر أن تشكروا إلى ربكم لا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فإنما كنتم تعملون عليم بذات الصدور وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا حول نعمة منه نسي ما كان يدعو عليه من يقول وجعل الله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربي قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما تذكروا الألباب قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم الذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب قل إني أمرت أن أعبد الله وليس له الدين وأمرت أن أكون أولا المسلمين قل إني أخاف أن أسأل قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قاتل الذين أحسنوا ثم علمهم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين لهم من فوقهم ذلل من النار من تحتهم ذلل ذلك يخوف الله
يصلح بعباده عباده فاتقون والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوا وأن الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله أولئك هم أولو الألباب أفمن حق عليه كلمة العذاب فأنت نوقد من في النار لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنيات تجري من تحت النهر وعد الله لا يخلف الله الميعاد أن ترى أن الله أنزل من السماء ماء فسلكوا ينابيع في ثم يغلي به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهج فترى مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك ذكرى لأولي الألباب فمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس بهذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قل القرآن عربي غير ذي وجه لم يتقون ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما للرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون